السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الأعزاء، هذا الفيديو هذا بغيت نديرو على البلاغ ولا البيان اللي دارو هذا الحزب هذا العدالة والتنمية ديال المغرب، بلادنا اللي في بلادنا، اللي أنا كنسميه حزب الندالة والتعرية المغربي. بغا يدخل لينا شي تقاليد كاع ما كاين عندنا كاع في المغرب كاع. بغا يرجع الأضواء ديالو بطريقة بلطجية بعدما أن سقط في الانتخابات بطريقة ديمقراطية ولم يتقبلها إلى يومنا هذا. يعني بغا يرجعنا نوليو بحال مصر، إخوان، وهذا الشيء ديال الطريقة ديال الطروفيل والبلطجة. قال لك اسيدي صدر بيان كيتدخل في السياسة ديال سيدنا، السياسة الخارجية معروفة، ياك كنتو في الحكومة، ياك هاد الحزب العدالة الندالة والتعرية كان في الحكومة 10 سنين، ما عارفش بالله الملك هو اللي كيسير الخارجية، ما عارفش. ولا خصني نقولها لك انا اللي مواطن مغربي عادي في المهجر نتبع الاخبار ديالكم. صافي سقطتوا في الانتخابات، سقطوكم غير شي 500,000 مغربي اللي سقطوكم اللي كيصوتوا هذا، ولا 700,000 كاع، نعطيكم مليون هي اللي سقطاتكم. كاع الاحزاب في المغرب بكم نتوما يا الندالة والتعرية كاملكم في المغرب، الاحزاب ديالكم كاملكم. الا جينا نحسبوا نلقاو غير واحد 2 مليون ولا 1.5 مليون هي اللي كتنتخب كل انتخابات. فين مشات 35 مليون؟ فين مشات 36 مليون؟ فين مشات 30 مليون؟ فين مشات غير 20 مليون؟ فين مشات هذيك النسبة الضخمة اللي هي 90% حتى 95%؟ راه الحزب ديالها الوحيد هو الملك. خصكم تفهموا هذا الشيء هذا. بهذه الطريقة هذه بغا يدخلوا لنا المشاكل لبلادنا بعد ما الاستقرار الحمد لله وهذا. وفي الظرفية هذه في هذا الوقت بالضبط مخرجين هذا البيان ديالكم الخوزعبيلاتي. والدستور اش يقول؟ شوفوا الدستور بهذا البيان ديالكم هذا اخترقتوا الدستور. هذا كيعني انكم بغيتوا البلطجه، بغيتوا الفتنة، بغيتوا الروينه تنوض، بغيتوا هذا. والنفاق ديالكم حنا مع الملك، حنا مع جلاله الملك اللي قالها جلاله الملك. دابا ملي سقطتوا بطريقة ديمقراطية بغيتوا ترجعوا الاضواء بالبلطجه. الشعب المغربي انا منهم ما غاديش يقبلوا لكم هذه القضية هذه، لن يقبلوا. وراه بسبب هذا البيان ديالكم غادي ما تاخذوا تعوضوا في البرلمان الانتخابات الجاية عضو واحد، كلشي غادي تسقطوا، غادي ترجعوا تمشيو للجوامع. سيروا شرطوا في الجوامع احسن لكم، سيروا بعدوا على السياسة، بعدوا على السياسة. راه الشعب المغربي ما قابلكمش، راه ما قابلكمش الشعب المغربي. بعدوا على السياسة، سيروا للجوامع، سيروا شرطوا، راه كاين الشرط، سير تشارط ودخلوها مع الطيار، الاسلام، السياسة، الدين وهذا. الى متى؟ الى متى حنا غادي نبقى ندخلوا هذا الدين في السياسة؟ الى متى؟ صافي راه عندنا امارات المؤمنين راه معروفة، راه منذ قرون كاين الشعب منذ 14 قرن وحنا مع الملكية هكا دايرة. ما غادي تجي انت يا بوكرش حافظ ليا شي حاجة من القران وشي حاجة شي احاديث اللي هما غير مصادق عليهم وتجي وتقول لي انا راه متدين مسلم وهذا العدالة السياسة. صافي عطاكم الشعب 500,000 من الشعب ولا ما عرفت مليون كاع عطاوكم ذاك النهارات، صوتوا عليكم باش شديتوا الحكومة 10 سنين، يعني ما درتوا والو. صافي رجع عليكم. ودابا بهذا البيان ديالكم هذا غادي تخبروا ريوسكم. اتمنى من الشعب المغربي ي partage هذا الفيديو هذا، لا اريد ال like، غير بارطاجيو، ارجوكم بارطاجيو هذا باش يشوف هذا حزب الندالة والتعريه القيمة ديالو عند المغاربة شنو كتسوى. شكرا لكم، ودائما تحت شعار الله الوطن الملك. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.